بصوا يا جماعه تحفه ازاي. هو ده الجزء اللي انا عملته. اخدنا الاجازه، يبقى لازم نستغلها صح، وده ما يمنعش ان احنا هنرتاح وهنعمل كل حاجه، وفي نفس الوقت برضو هنستغلها في شيء كويس، لان فعلا كتر الراحه برضو بيبقى غلط. طيب عشان قبل ما نبدا الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد وتعملوا لايك. طيب اولا احنا بعد ما نخلص امتحانات بناخد على الاقل اسبوعين ما بنعملش فيهم اي حاجه، خصوصا لو احنا كنا فعلا بنذاكر في الترم او في السنه او في اي حاجه. لو احنا فعلا كنا بنذاكر فاحنا بناخد اسبوعين ما بنعملش فيهم اي حاجه، مش بنفكر في اي حاجه، لا بقى ازاي نطور نفسنا ولا ازاي نعمل ونخلي ونسوي، لا، اسبوعين بس. بعد الاسبوعين نبدا نفكر هنعمل ايه بقى في الاجازه. لكن اسبوعين فعلا انت عقلك محتاج يفصل خالص من جو الدراسه والحاجات دي، لان فعلا عقلك كان تعبان وقت الامتحانات، فاحنا محتاجين ان احنا نديله هدنه كده اسبوعين ما بنعملش اي حاجه. طيب بعد الاسبوعين نقرر بقى ان احنا عايزين نعمل حاجات جديده، حاجات تسلينا وفي نفس الوقت تفيدنا في حاجات كتير جدا جدا جدا، وده اللي هنقوله خلال الفيديو بتاعنا. اول حاجه، لو انت بتحب القرايه هتقرا كتب. الكتب دي ممكن تتضمن اصناف واشكال والوان كتيره جدا، ممكن روايات، ممكن كتب دينيه، ممكن كتب تعليميه، ممكن كتب ثقافيه، او اي كتب في الكون. شوف انت بتحب ايه واقرا. دي لو انت فعلا بتحب القرايه، في ناس ما بتحبش القرايه. طيب تاني حاجه ان احنا نتعلم حاجه جديده. يا جماعه في حاجات جديده جدا كتير جدا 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 احنا ممكن نعملها، منهم مثلا الدايموند بينتنج. بصوا يا جماعه تحفه ازاي. هو ده الجزء اللي انا عملته. هي بتيجي لوحه وبيجي معاها دايموندز كتير، انت بقى بتقعد تلزقها، بس يا جماعه الموضوع تحفه. دي هنعملها بقى بتاخد وقت كتير، فلو هنعمل ديت احنا ممكن نسمع جنبها بودكاست، بلاش اغاني، نسمع جنبها بودكاست. في بودكاستات بالهبل يا جماعه، بودكاستات مدتها مش قليله، عشان كده في ناس بتمل وهي بتسمعها، فاحنا نسمعها واحنا بنعمل حاجه زي كده. يا جماعه مش هتزهقوا منها، هي فعلا التفاصيل بتاعتها صغيره جدا، بصوا الحروف صغيره ازاي، بس يا جماعه مش هتزهقوا منها. احنا دي بتيجي كده تمام، بيجي عليها غلاف، احنا بنشيل جزء جزء ونعمل جزء كل يوم ولا حاجه، وبنخلصها نشوف قد ايه. يا جماعه فعلا فعلا بتقضي على التعفن الدماغي. دي ممكن تقعد بيها مع نفسك وانت بتعملها، تقعد فيها تفكر مع نفسك، تشوف اهدافك، تشوف عايز تعمل ايه جديد، فبجد اديها 10 من 10. برضه نستغل الاجازه في ان احنا ننمي ذكائنا، وده حاجه مهمه، او ننمي نهم، او نلعب عادي. تمام، في بازلز بتبقى مثلا 500 قطعه او 1000 قطعه، دي ممكن انتوا تجيبوها وتقعدوا تركبوها. الامر ممكن يقعد معاك اسبوع، اسبوعين، شهر، انت ممكن تقعد كل يوم تعمل فيها شويه، بس دي هتنمي عندك مهارات كتيره جدا، في نفس الوقت هتسليك وتشالنج طيب خلصنا كده الحاجات اللي احنا ممكن نتعلمها جديده. في حاجات كتيره تانية زي التلوين والالوان، لو حد فعلا عايز الوان، في الوان كده هحط لكم صورتها، وفي كراسات تلوين بتبقى هاي كواليتي ورق، دي بتبقى حلوه جدا يا جماعه ان انتوا تلونوا فيها، وكل يوم تلونوا صفحه، ودي بتساعدكم ان انتوا اصلا تشوفوا اصلا الحاجه دي هتلونوها ازاي، وتبدعوا فيها اكتر من انتوا بتلونوا كده حاجه، فاهمين؟ طيب تالت حاجه ان احنا نعمل رياضه. الرياضه مهمه جدا يا جماعه، وخصوصا لو انت طالب في طب اسنان، فالرياضه مهمه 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 جدا جدا جدا. ليه يا جماعه؟ احنا طول الوقت بنبقى قاعدين عاملين كده حرفيا، فرقبتنا بتكون رايحه في داهيه اصلا، فلا مهم فعلا فعلا ان احنا نهتم بالرياضه. مش بقول انزلوا جيم، مش بقول انزلوا جيم، خصوصا البنات مش شرط تنزل الجيم بيضيع وقت، ثانيا رايح جاي بتكسلي. طيب هنعمل رياضه في البيت باسهل الوسائل باسهل الطرق. تمام. طيب عايزين نبقى بروفيشنال اكتر، ممكن نجيب دمبلز في البيت، ونجيب مات بتاعه الرياضه في البيت من اي ستور بتاع ادوات رياضيه، هنجيبها ونبدا ان احنا نشتغل في البيت. وانا دلوقتي هحط لكم قنوات احنا ممكن فيها القنوات ديت اللي انا هحطها لكم، دي بتعمل زي برنامج رياضي. البرنامج الرياضي دوت بيكون مثلا برنامج مثلا لحاجه معينه، مثلا عايزه تخسي، عايزه تخني كده، بيبقى مثلا برنامج 25 يوم، 30 يوم، في برامج كمان بتكون اسبوعين، دي بتمشي عليها كل يوم، وهي اللي بتحط لك الايام الراحه، وهي اللي بتحط لك كل حاجه. حتى لو مش عايزين نخس يا جماعه، مش عايزين نعمل دايت، لا احنا عايزين جسمنا يبقى صحي سليم، ما ننهكش واحنا بنطلع السلم، ما ننهكش واحنا بنعمل اي حاجه، فده مهم.
يعني في شهرين الاجازه دول او 3 شهور الاجازه دول، احنا لو استمرينا على الرياضه هتلاقوا تحسن ملحوظ جدا جدا. لو احنا بقى داخلين على عيادات وبنشيل بوكسات وبنطلع سلالم، فلا مش هنتعب بسهوله، وهنلاقي كمان الموضوع لا. وكمان ممكن تستمروا عليه في الدراسه. حتى يا جماعه في فيديوهات بتكون 10 دقائق ربع ساعه من يومك، مش هياخد وقت، بس بجد مش شرط، لا فعلا حتى لو احنا مش طلبه طب، اي طلبه يا جماعه بتفرق في الصحه النفسيه، بتفصل فيها من مود المذاكره، من مود الكليه، من مود الحاجات دي كلها، بتقعد تهتم بنفسك بس. فمهمه جدا يا جماعه. طيب تاني حاجه بعد كده ان احنا نخرج مع صحابنا عادي جدا يا جماعه، دي حاجه برده ممكن نعملها في الاجازه، نخرج مع صحابنا، نروح ونيجي ونعمل كل حاجه ونشوفهم وكل حاجه. طيب ممكن بقى نتعلم الطبخ. الطبخ يا جماعه حلو جدا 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 ان انت تتعلم الطبخ دوت. الناس تتعلم الطبخ، يعني الطبخ مش بيخلص، في حاجات كتير قوي بنشوف وصفات على النت ونروح بقى نبدع في المطبخ ونعمل حاجات جديده وحاجات ما عملناهاش قبل كده. ده بيفرق اصلا في صحتك عامه. ونتعلم طبخات جديده، وفي قنوات بالهبل وحاجات بالهبل، ونبدا ان احنا مثلا لحد النهارده نعمل اكله معينه ونعملها وكده، هتحسوا فعلا بفرق. طيب ان احنا نروق الاوضه بتاعتنا، دي حاجه مهمه برضه. ممكن بقى نروق الاوضه، نجدد الستايل بتاعها، مثلا نجيب بوسترز نعلقها، زينه، نور، لايت، اي حاجه نعملها في الاوضه، نغير الديكور بتاع الاوضه، نغير ترتيب الاوضه. اي حاجه يا جماعه بتفرق فعلا، هتفرق في صحتكم عامه، وهتفرق ان انتوا تحسوا بالتجديد، ان انتوا عملتوا حاجه جديده، فده بيفرق. بعد كده ان انت تقضي وقت مع نفسك، ويا جماعه ده مهم جدا جدا، ليه نقضي وقت مع نفسك. المفروض ان احنا بنخصص في اليوم نص ساعه، ساعه مع نفسنا، بننفصل فيها عن كل حاجه. كل حاجه ممكن تشتتنا، لا موبايل، وتقعد في اوضه لوحدك ما تعملش اي حاجه، مفيش موبايلات، وتطفي النور كمان، وتقعد مع نفسك تفكر ايه هدفك، ايه حلمك، عايز تحقق ايه في المستقبل، عايز تحقق ايه السنه الجديده. ممكن كمان نعمل ورقه ونقعد نكتب فيها حاجات كتير قوي ممكن تقعد فيها مع نفسك. حاجات مثلا انت متضايق منها من شخصيتك عايز تغيرها، حاجات نقاط قوه عندك عايز تطورها، عايز تحسن مهارتك في حاجه معينه، كل حاجه بقى، كل حاجه. في حاجه كمان، لو احنا مثلا في طلبه طب اسنان وعايزين ننزل نتدرب في عياده، امتى الوقت المناسب اللي احنا نتدرب في العياده؟ وده بسأل عليه كتير جدا جدا جدا. بعد اولى لا، بعد تانية لا برضه، وبعد تالتة لا برضه، لا. احنا بنبدأ ننزل وعشان نستفاد فعلا بعد رابعة. ليه؟ تبقى دخلت عيادات، استكشفت، تبدأ ان انت تفهم. طيب بعد تالتة ننزل، اقول لك بعد تالتة تنزل، بس تنزل مرتين 3 بس. انت بس هتنزل تعلم البيزكس، مش هتشوف، هو انت مش هتفهم حاجه لما هو بيشتغل في السنه، مش هتفهم. لكن مثلا في ناس كتير قوي يا جماعه مثلا بتبقى داخله سنه رابعه مش عارفه ازاي تركب ابره البنك. فده مهم جدا ان انت من سنه ثالثه تكون اصلا داخل عياده، هتشوفهم هو بيركبوا ابره البنك، هيكون عندك البيزكس، شايف ازاي بيعقموا الادوات، شايف ازاي بيعمل حاجات اللي هي البيزكس جدا، ازاي بتركب النيدل بتاعت ابره البنك. لان فعلا في ناس كتير قوي ما بتعرفش تركبها، وانا استغربت كده. فده مهم يعني، ممكن في ثالثه بس ما ننزلش كتير، مش هتستفاد الاستفاده اللي هي يعني، الا لو انت فاضي ممكن انزل عادي، بس اللي فعلا نستفيد فيها بعد رابعه وبعد 5. ده انزل وهتبقى فاهم كويس قوي، وابدا بص، ابدا اسال يا جماعه، لا اسالوا مثلا النقطه دي انتوا مش فاهمينها ليه، عملنا كده ليه، حطينا كده ما حطيناش كده، اسالوا يا جماعه. ولو الدكتور معاكم متعاون اسالوا. ده بالنسبه لتدريب طب الاسنان. ممكن بقى وانت قاعد في البيت تنمي مهارتك في طب الاسنان عادي جدا، من فيديوز على اليوتيوب يا جماعه ما خلاش حاجه، مليان. اي مهاره انت مثلا في سنه ثالثه عارف ان انت كان في حاجه انت مش عارف تعملها، مثلا اكسس كافيتي وانت مش عارف تعمله، وعملت كل حاجه بس حسيت برضو ان انت لسه. نشوف فيديوز يا جماعه. التغذيه البصريه مهمه جدا جدا، سواء في الاجازه سواء في الدراسه. التغذيه البصريه قبل ما تخش تشتغل بتفرق بتفرق بتفرق. طيب نشوف الفيديوهات كتير وشوفها اكتر من مره، مش انت شفته مره مش هتشوفه تاني، لا شوفه كتير. طيب نعمل محتوى. ممكن نعمل محتوى، ممكن ننزل فوتوز على اليوتيوب، فوتوز على التيك توك، على انستجرام، على فيس، على اي حاجه بنعملها بقى. هنجيب اي حاجه جديده ونبدا ان احنا نصورها ونعمل محتوى وكده. ده لو انت فعلا ليك في المونتاج والحاجات والاديت وان انت تصور فيديو وتعمل كده. طيب ممكن بقى نلعب العاب ذكاء. في العاب ذكاء كتير قوي، سواء ابلكيشنز على الموبايل او سواء العاب بتتجاب، فدي برده ممكن تنمي ذكائنا كويس قوي. ومن يعني بعد كل ده احنا لازم يا جماعه نخصص وقت راحه. انا ما قلتش كل ده ان احنا نشتغل وخلاص يا جماعه، لازم وقت راحه بنفصل فيه مع نفسنا، ما بنعملش فيه اي حاجه، لان احنا في اجازه.
عايزين تاخدوا الاجازه كلها راحه، خدوها يا جماعه، احنا مش بنتعب قليل في الدراسه، فخدوا الاجازه راحه يعني. بس الحاجات دي فعلا مش متعبه وفي نفس الوقت هتنميكم. طيب في حاجه كمان، احنا ممكن نتعلم الانجليش كلغه او اي لغه تانية، الماني، ايطالي، ممكن نتعلمها. طيب الانجليش يعني لغه مهمه جدا ان احنا نتعلمها، وكتير قوي بيطوروها مع نفسهم وبيوصلوا لمستويات عاليه جدا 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 من غير كورسات، من غير اي حاجه، جاست يوتيوب يعني بس. وده هيكون فيديو مخصوص اقول لكم ازاي تتعلموا الانجليش، حتى لو انتوا زيرو، ازاي نتعلم كويس جدا جدا، ويبقى كمان نوصل من غير كورسات، من غير ما تدفع فلوس، كله باليوتيوب. وده ان شاء الله هيكون عنوان الفيديو الجاي بتاعنا، فما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، ما تنسوش تعملوا لايك. وبس كده، اتمنى فعلا يكون الفيديو ده فاتكم كتير. ولو عايزين فيديو عن اي حاجه قولوا لي في الكومنتس، انا بستجيب ليكم، ويعني معظم الفيديوهات اللي انا بعملها بتكون بناء على الرد على ناس عايزينها. طيب فبس كده، واتمنى فعلا تكونوا استفدتوا. بس كده، مع السلامه.